رئيس هذه الليلة وبطل هذه الليلة، البطل العربي المغربي محمد ربيعي. أهلا بك محمد. الله يبارك فيك، شكرا. رفعت راس العرب النهارده. الحمد لله. نزال صعب. شويه. الملاكم الصيني قوي. ملاكم قوي. يعني هو واضح عليك بعض الكدمات الخفيفة، ولكن إن شاء الله ستتعافى وتستعد للنزال النهائي إن شاء الله أمام الملاكم الكازاخستاني. إن شاء الله. كيف درت النزال في هذه الليلة محمد؟ يعني النزال كان قوي مع الملاكم الصيني وتغلبت عليه بفضل يعني الاستعداد الجيد مع المدرب الكوبي ديالي ومن الاطار الوطني محمد الصباحي، وتصنت التعليمات ديالهم والنصائح ديالهم وطبقتها فوق الحلبة. معك جهاز فني على اعلى مستوى محمد، ليس هناك اي حجه. الكابتن محمد مصباحي من الناس يعني الذين لهم صولات وجولات على حلبات الملاكمة، وانت قدر المسؤولية ان شاء الله. قالها امس السيد محمد لومين رئيس البعثة المغربية للملاكمه، وقال نحن لن نرضى بالفضه. ان شاء الله. فماذا تقول عن هذا الكلام محمد؟ ان شاء الله نكون في حسن الظن ديالهم، وان شاء الله غندير احسن ما عندي ان شاء الله، وما نخيبش الظن ديالهم فيا، وان شاء الله غدا يكون المقابلة ديال النهاية ان شاء الله تكون احسن ان شاء الله. ماذا اعددت للملاكم الكازاخستاني محمد؟ يعني قل لي ماذا اعددت، ماذا تفكر، ماذا ستفعل؟ طبعا الملاكم الكازاخستاني لن يسمعنا، لا تخاف يعني. الملاكم الكازاخستاني كيعتمد على الخفة ديالو. نعم. في الارجل ديالو، في الايدي ديالو، يعني خصني نضيق عليه المسافات فوق الحلبة، وانا اللي نكون مستحوذ على الحلبة، يعني نكون انا اللي مسيطر على الحلبة، يعني نكادري مزيان ونعمل les contre-attaques ديالي مزيان، الضربات يعني تكون سريعة بزاف وتعتمد على القوة بزاف. ان شاء الله غنتصنت للمدربين ديالي والاستراتيجيه اللي غيعطوني والخطه اللي غادي نخدم بها ان شاء الله في النهاية ان شاء الله. بالفعل يعني خطه المدرب والجهاز التقني لك هي التي تنفذ بالتاكيد ان شاء الله. وايضا انت رايت الملاكم الكازاخستاني ولكن في عده نزالات، وكنت تعرف ان القرعة ستمشي ان شاء الله الى النهائي. يعني الملاكم الكازاخستاني يعني كونه هو كازاخستاني، يعني مدرسه كازاخستانيه كبيرة، يعني معروف بالابطال ديالها وابطال الاولمبيين ديالها، والملاكم اللي غادي نتلاقى معاه في ال finale ان شاء الله يعني هو اللي بطولة العالم النسخة يعني اللي فاتت ديال كازاخستان، بطولة العالم اللي تنظمت في كازاخستان 2013، يعني هو محافظ على اللقب ديالو، وان شاء الله غنكون له بالمرصاد ان شاء الله في النهائي باش نحيد اللقب ديالو ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى اللقب ان شاء الله من محمد ربيعي ان شاء الله. محمد، كلمة توجهها لجمهور ومحبي الملاكمة في الوطن العربي الى هذه الكاميرا، وجه كلمة الى الجمهور العربي. يعني ان شاء الله.